السبت من الأسبوع السادس من الخماسين المقدسة، وأعلنتها للأطفال. هبني اليوم سر الطفولة الروحية، واكشف لي أسرار حبك، فأسبحك بكل قلبي لأنك رؤوف ورحيم ومخلص. وأحيا بالمحبة كعضو في جسدك الإلهي، أستمد الحياة منك وألقي كل همي عليك، وأتضع لكل أعضائك، وأراك وأفرح بك، وأنال كل ما أطلبه منك، وأدخل إلى بهاء مجدك كل حين بفرح، متغربا عن العالم، وأتلذذ بحبك يا من حلقك حلاوة وكلك مشتهيات، وأسمع صوتك فأتبعك وأنال منك حياة أبدية، وروحك يقودني ولا يفصلني شيء من محبتك. وبكل ثقة أدخل كل حين إلى ما داخل الحجاب، ربي يسوع املأني من روحك وثبتني في محبتك يا محب البشر.